السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين بخير؟ مرحبا بكم في قناة عثمان النقلي. اليوم غندير لكم واحد الفيديو ان شاء الله يا ربي، غنوريكم فيه الغراسة ديال البحيرة، كنسموها حنا هنا في البلاد البحيرة ان شاء الله يا ربي. فيها ان شاء الله فقوس، الخيار، البطيخ. وغن هنا غنوريكم ان شاء الله يا ربي واحد شوية ديال الطبيعة مع الورد. تبارك الله، هذه الدالية ديال العنب. لا تبارك الله في الربيع كتكون زاهية. شوف تبارك الله، هذه المنظارين، هذه الغرسة هذه ديال المنظارين تبارك الله. النعناع، الخوت ان شاء الله يا ربي. هذه هي البلايصه ان شاء الله باش غنديرو البحيرة هنايا. هي عندنا مريقلة هنايا، الحواض. كنديرو واحد اشكل حفر كنسموها على شكل احواض. هما هنايا كنديرو فيهم الغبار والمخلفات ديال الماشية. الأحسن تكون ديال المعاز والغنم، الأحسن كيعطي المفعول ديالو في الأرض، تيساعد النبتة باش تنبت وتنمو إن شاء الله يا ربي. هذه الخوخة ياه مش ماشا خوخ، الشهدي، الشهدية هذه. الخرشف ولا القنارية ولا كل واحد شنو يسميها، يسموها القنارية. الشيبة، فكاين الزريعة، كاين الزريعة، ما كاينش الزريعة. وخصنا نزرعوه ان شاء الله يا ربي، خصنا نزرعوه. انت ما نزرعوش دابا؟ ما عنديش، نقي الخير نقي وصافي ما نزرعوها شي حاجه بعدا خصنا نزيدو ندبرو في الزريعه مزيان. تبارك الله، الزيتون مزهر، خير ديال الزهر تبارك الله فيه. هاد العام طاحت الشتا تبارك الله. تبارك الله، هادي مازال فتية، هاد اللقمة هادي باقا صغيرة، كان تبارك الله كبرت. هادي الليمون، ليمون د الحلامة هذا ياه. هذا باقي الليمون د الحلامة، اش ما قطعتوش إذا. رائحة الزهر تبارك الله منعشة، كتنعش تبارك الله. واحد الريحة ديال الزهر مخيرة مزيانة مزيونة بزاف. هادي شجرة الكرموس، كرموس كنسميوها حنايا هنا الفاسي. واحد النوع ديال الكرموس كيكون كحل. كتجيب الباكور والكرموس هادي، كدير جوج غلات في العام. كتجيب الباكور هو الاول، هذا هو الباكور، هذا مازال ما طابش، هو هذا الباكور.
الباكور. وإلا قربنا هنا في البرعم مزيان هنايا، إلا شدنا هنايا غنلقاو بأن هادي اللي فوق الورقة، هادي اللي فوق الورقة هنايا، هاديك هي اللي كتكون كرموس، هادي تكون تحت الورقة تكون الباكور. الكرموس مازال صغيرة حتى طيب الباكور ان شاء الله يا ربي، لأن الكرموس كتكون الانتاج ديالها في شهر 8 الباكور مباقيلاش بزاف. والله تبارك الله الغبار هايل هذا، هرسنا البنين. الغبار كاين شي يكون، كاين اللي يسميه ازير، كاين هنا في البلاد نقولوا له الغبار، مصنفات ديال الماشية. نفرقوه شيفور ولا ماشي شيفور؟ شيفور. كنديرو غبار بهاد الطريقة، ولا الغبار فرك عليه حيدو. كاين شي حجر هنا، كاين شي زجاج ولا حتى هادي نحيدو منها. لا كاين شي خش، لا كاين شي تراب هنايا باش البرودة. غنقيو الغبار، نحيدو الحجر، بهاد الطريقة الغبار حتى هنايا. العملية كتكون الحفر كاملين، هاد الأحواض كاملين، ما عندك ديال الحفار ثقيلة من الغبار باش البحيرة تجي مزيانة إن شاء الله يا ربي، تكون الصابة مزيانة إن شاء الله ربي. واحد شوية ونرجعو نتلاقاو مني نبداو نغرسو. هادي هي الزريعة، هادي الزريعة بلدية ديال البلاد. غنشدو الزريعة هكا، غنديرو كل بيت غنلقاو فيه واحد 3 ولا 4 ديال الزريعة. شتو بحال الطريقة هكا غنديرو هنايا، نردو عليه الغبار. هكا وغنجيبو شوية د الماء نرشو عليه شوية د الماء. نزيدو هذا إن شاء الله عاوتاني، هذا غنديرو نفس العملية. حتى هنا غنلقيو 4. لا
ديروا 4 ديال الحبات على حسب الحشرات ولا يكون كاين هنايا. يا الخوت كنحطو الزريعة في الحوض، وعندنا محفور مقاد لاقيين فيه الغبار، كنحطو الزريعة 3 4 الحبات وكنغطيوها ان شاء الله يا ربي. من يطيب اللي شاهد هذا الفيديو يجي يجني معنا ان شاء الله يا ربي. دعيو معنا بالتيسير باش يكون العام زين ويكون المنتج مزيان ان شاء الله يا ربي. وتحياتي للاخوان اللي شاهدوا هذا الفيديو، وما تنساش تهبط لتحت دير لايك ودير ابوني وتفعل الجرس. تحياتي للجميع.